السلام عليكم البنات الغزالات الفنات نورات ديالي، نتمنى يلقاكم هذا الفيديو نتوما في تمام الصحه والعافيه. مرحبا بكم في فيديو جديد وروتين جديد. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم اخر التحضيرات اللي عملت لرمضان، الوصفات ديال البريوات اللي عملت معكم الفيديو السابق، والزينه د رمضان اللي حتى لدابا عاد كتب لي ننزله الفيديو. ما عرفتش فوقاش غينزل، واش غينزل اليوم اللي هو الاربعاء او لا غينزل حتى الغدا الخميس اول ايام رمضان. المهم انا غنحاول نزلو لكم اليوم حيت النهار تدرك لي بزاف، شحال من حاجه خصني نقضيها. كما كتشوفوا ملي خرجت جبرت بلوكاج بزاف بزاف بزاف، خرجت نقضي شي اغراض البنات، ما قدرت نصور معكم والو حتى الزحام كان بزاف، ندمت اللي خرجت الصراحه. ولكن المهم قضيت غير اللي خصني دغيا دغيا ورجعت، وغنبقى هنا باش نشارك معكم شنو عملت في التحضيرات د رمضان. خليكم مع الفيديو. باقي غير نهار رمضان وانا اليوم عاد غنزين الدار بزينه د رمضان. صراحه غنزينها هاد البلاصه هادي، ما غنشارجيش الدنيا بزاف. المهم انا غنشارك معكم الزينه وغنشارك معكم المراحل اللي غنعملهم ان شاء الله. هانتوما البنات غنركب حتى هاد الاضاءه، شوفوا ما شاء الله كيفاش كتجي، حتى هي ضروري ما غنركبها. نشوفوا دابا البلاصه اللي غتجي مناسبه. صراحه تنقول نركبها هنا مع التلفازه ونربطها هكا في الجنابك. انا غنشوفوا كيف غتجي عاد نركبها معكم. ثاني حاجه غنزيد البنات هي هاد اليوميه هادي، انا غنشوف لا انسب بلاصه غتجي فيها هنا. صراحه انا تنظن غتجي هنا مزيانه او لا هنا، غالبا غنخليها هنا حيت هذه انسب بلاصه بالنسبه لي باش نبقى كنكون حدا الكوزينه، وانا كل ساعه فوقاش ما نبغي نبدل النهار نبدلو صافي. ثاني حاجه البنات هي هذه قلت من الاحسن نعملها هنا، حيت صراحه هذه ما صدقتش بنفس لاكاليتي اللي شفت انا في التصويره ملي كنت كنكوموندي هادشي ديال الزينه، صدقت علاقه. باقي عندي هادو حتى هما كيجيو مزيونين، انا حتى هما نعملهم مطعم دابا. ها نتوما البنات، ها هو الشكل النهائي ديالها كيفاش جات. انا ما بغيتش نشارجيها بزاف، بغيت نخلي داك اللمسه خفيفه صافي. عملت غير هادو هنايا، نقول لكم ما عوالش. المهم انا غنشعل لكم هاد الديوان كامل باش تشوفوا هادشي كيفاش جا في الاخر. ها انتم البنات، ها هو الديكور ديالي من بعد ما ساليت. صراحه جا هادشي مزيون بزاف. خصني نطفي لكم البنات الضوء ونهبط الريدو، خصني نهبط الريدو حيت عندي طافي. نهبط الريدو نوريكم هادشي كيفاش كيجي والضوء طافي. يا سلام، ها انتم البنات ما شاء الله كيجي هادشي كيحمق. انا عجبوني بزاف خصوصا هاد اليوميه. صافي البنات دابا غندوز باش نكمل معكم تحضيرات اخرى. غنوجد حتى الطابله حتى هي عندي ليله شحال من ديكور خصني نعدلو عليها صافي. وان شاء الله يا ربي ندوز باش نوريكم داك الساعات الشكل النهائي لكل حاجه. البنات عندي حتى هذه علقتها في هذا البارتي هذا، حتى هما كيشعلوا الضوء فيها ديوان مزيونين بزاف. شوفوا ملي كتشعل الضوء كترجع يا سلام، حتى هي مزيونه بزاف. هانتوما البنات بالنسبه للطابله عملت له هادو فيهم رمضان كريم رمضان مبارك. صافي ما بغيتش الصراحه نسرجيها بزاف، بغيت نخليها تبقى غير بحال هيدا حيت باقيين غيكونوا ديكورات القشوع. شحال من حاجه اخرى، شميعات باقي غنزيد شميعات.
فصافي دابا غنخليها غير بحال هيدا. هانتوما البنات بالنسبه للمقادير البريوات اللي كانوا في الفيديو اللي قبل هما هادو. عندي هنا 500 غرام الكفته، 3 دنجالات مشويين ومزوله لهم القشره، الحجم ديالهم متوسط ماشي كبير وماشي صغير، واحد جوج فلفلات مشويين ومقطعين حتى هما. من الاحسن المهم تشوفوا داكشي على البوطه ماشي في الفران اولا في الاير فراير، المهم احسن من الفران باش ما كينشفوشي. عندي هنا جوج بيضات اولا بيضه واحده الا كان الحجم ديالها كبير. هنا عندي الثومه مطحونه مع الربيع، انتما كتعرفوني ديما كنعمل هاد الخلطه وكنطحنها. عندي هنا معلقه كبيره عامله مزيان فخوماج، لاصوص صوجا، الابزار، تحميره فيمي، كمون. المهم التوابل العاديه اللي كنعملو ديما مع الكفته، غير ما تكثروش من التوابل. هنا واحد البصيله كنت نسيت ما ضفتها شي في الاول، شحرتها مزيان حتى تعسلت وسديتها حتى هي على الخليط، مليحه حسب الذوق طبعا. المهم حاولوا ما تعملوش الملحه بزاف حيت سبق وشحرنا البصله في الملحه، الجبن مالح وحتى لاصوص الصوجا مالحه. عندي هنا شويه فرماج غابي، انا عملت جبن دبوله صافي. تقدروا تعملوا اي نوع د الجبن عندكم. خلطت الخليط ديالي مزيان وما كيطيب ما والو، يعني هاد الحشوه كتجي هيدا صافي. هنا لويتهم بريوات كما كتشوفوا على هاد الشكل. المهم انا هنا كنعمل بغيتو تعملوا لهم البيضات واش شابلو عملوهم، بغيتو تخليهم غير هيدا خليهم غير هيدا، اما كتقليهم في الزيت اولا كتدخلوهم الفران على عافيه مهيله. صراحه كيطيبوا كيجيو طيبين مزيان، الكفته ما كتجيش ناشفه، كونوا هاني يعني ما كيجيو لا خضر لا والو. جربوا هاد الطريقه راه على ضمانتي. بالنسبه للحشوه الثانيه عندي هنا الجبن. المهم انا عملت داك الجبن السطل، اي جبن عندكم عملوه، هذاك كيجي مزيان في هاد الحشوه هذه. عملت انا تقريبا نقول لكم انا 500 غرام 300 غرام الجبن. هنا كانت عندي انا داك السطل اللي فيه كيلو ناقص شويه، يعني تقريبا نقول واحد 600 ولا 700 غرام. عندي داك الخليط ربيع والثومه، تحميره فيمي، الابزار، شويه د الملحه، شويه د جبن ايضا، اي جبن عندكم مهم زيدوه اذا كيعطي مذاق مزيون. عندي تما شاركوتري انا عملت لدان فيمي، هي من الاحسن تفاداوه، ولكن انا في رمضان ضروري نعمل شي حاجه فيها لدان فيمي، فعملت هاد السيجار هادو كيجيو مزيونين بزاف. صافي غنخلط الخليط ديالي مزيان حتى نميلونجي المكونات كاملين وغندوز باش نعمرهم في الورقه. بالنسبه لي انا هادو فانا ضروري نعمل لهم البيضات ولا شابلور باش كيجيو مقرملين وداك التعميره ما كتخرجش. وصراحه هادو كيعجبني نقليهم في الزيت، ما كيعجبنيش نحمرهم في الفران، حتى التعميره ديالهم صراحه كتبقى تخرج من الجناب. يعني اضمن طريقه هي القلي، الزيت يتسخن مزيان، كتنزلوهم في الزيت، كتنقصوا البوطه شويه، كتزيدوا الجهد شويه باش كيتحمروا وكتزولوهم صافي كيجيو طايبين مزيان من الداخل. الفرماج ما كيطرطقش ما كيخرجش من الجوانب. انا بالنسبه لي البنات احتفظت بهم في المجمد، عملت كميه لا باس بها. المهم راه كيخرج تقريبا الكميه اللي عملت انا. المهم الا عملتو داك السطال كامل تقريبا يقدر يخرج لكم حتى ل 80 حبه الا كانوا صغار. انا هادو عملتهم حبات كبارين كما كتشوفوا عمرتهم مزيان، يعني بس صافي كنجبد غير واحد 3 ولا 4 منهم، ما حنا اسره صغيره كيكونوا كافيين.